لاله حليمة على سلامتك. الله يسلمك السي الطبيب، الله يجزيك بخير. شوفي يا لاله حليمة، راكي عيانه شوية، الركيبات راه على قد الحال. شوفي نصك غادي نكتب لك دابا شي دواء ياك، ولكن غادي تتبعيه والراحة. عندك ديري الشغل في الدار ولا تبدا تنوضي، عافاك الراحة، غير الدواء ان شاء الله والراحة، وان شاء الله ما يكون غير الخير. الركيبات غادي يكونوا ديال 18 سنة. لا لا كون هاني يا سي الطبيب، كي غادي نمشي للدار ان شاء الله بحول الله غادي نجلس، ما كاين غير الراحة. ويلي راه الصحة مهمة. هاكا لاله حليمة، ها هو الدواء، ولكن تنعاود نوصيك ما ديريش الشغل في الدار، الراحة ثم الراحة. اييه صافي واخا، الدواء والراحة، شكرا. يلا شوفي نخليو الزبل كاع ما خرجوه البركاصه. الملحة جمعي لي الحوايج وطلعيهم ليا للسطح باش نصبنوهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماما ياك يلاه جيت عند الطبيب، جلسي بعدا غير شوية تسرحي. اش قال لك بعدا؟ فكرتيني اش قال لك عندك؟ قال لي بلي كثرت لسخ هو اللي مرضني. عاودتي الله يهديك ماما، على زعما ما قالكش بلي خصك تجلسي وما تشقايش، خصك تجلسي تسرحي. وعاودي راسك انت وداك الطبيب، راه ماشي هو اللي غادي ينقي ليا الدار الا توسخات. والله يستر اللي فيه شي حاجة راه فيه. راه انت كي قال لك بابا خصك تمشي عند بويا عمر ماشي عند الطبيب. حسي الطبيب، اميتي اميتي، عرفتي السي الطبيب داك الدواء اللي عطاتني غير زاد عليا، ما دار ليا والو، ركابي عاد ولاو تيزوزو مزيان، ما دار ليا داك الدواء اللي عطاتني والو. لا ما يمكنش لاله حليمة، ياك ما شقيتي في الدار، ياك ما بقيتي تديري الشغل ولا بقيتي واقفة؟ لا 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 لا، وتقول عرفتي مني مشيت عندك داك النهار مشيت direct جلست نعست direct ما تحركتش، حتى من الكاس ديال الماء تيجيبوه ليا ولادي والو. السي الطبيب ما عرفتش شاي، ما بقيتي عارف شاي، ما ديك الحيت السي الطبيب. ايوا العجب هذا غريب، غريب بعد الشيء. لا لا خصني نعاود باك حور. اركبي يا اركبي يا مويتي. احكوا لي مسخ. ما كنتي ياك لاباس، ما كي كتنوحي، ما كي غير ما شنو زعما مالكيش بغيتي توصلي لينا بالسلامة؟ ومريضه يا الروداني، مريضه مريضه ركابيه، ما قديت كاع نحس بيهم. سكتي الا باقي نسمعك تقولي لي مريضه، ماشي انا باقي هبي ندير فيك راسي. ضيعتي ليا جوج مرات 6000 ريال كنعطيك باش تمشي عند الطبيب، كدوزي عند الطبيب، مني كترجعي كتبقاي تبدا تشقاي، تبدا تشطبي وتهزي وديري. ياك اودي لاباس يا وجه تماره، قال لك الطبيب جلسي جلسي الارض وتبتي، الله يعطيك العذاب. قولي يمين انت راه ما خصك السبيطار، انت راه خصك بويا عمار تما فين خصك. ياك العدو ياك. صحابتي انا اش باقي بغيت ندير فيك عقلي، مريضه انا، انت تتقلبي على من تمرضي. قولي لي بعدا اش قلتي تضرك؟ وراه قلت لك ركابيه، ركابيه اللي ضرني. ركابك هكاك، وشكون اللي دوز لك؟ طبيب ولا الطبيبة؟ لا عند الطبيب. طبيب؟ اذا الطبيب قاس لك رجليك. وراه عادي يا الرداني، راه عادي بحال الطبيب بحال الطبيبة. اش من عادي، الله يعطيك العذاب. قول يمين. المهم انت مشى ليا العرض ديالي، مشى. مشى ليا العرض. ياك تنقول لك وقت ما كنت مريضه بغيت نمشي عند الطبيب، سير عند الطبيبه. وقت ما زعما بغيت نمشي للسبيطار، سير عند الطبيبه. ياك تنقول لك، تنقولها لك شحال من مره. وراه الروداني، الطبيبة راه ما تتعرفش تدلك ليا مزيان، ما تتعرف. الطبيبة ما كتعرفش، اما الطبيب كيعرف. ايوا الله يعطيك العذاب. قول لي مين دابا عاد عرفت علاش كل ساعة تقولي لي عطيني بغيت نمشي عند الطبيب. كل ولفتي تدلك عندهم. مزيان مزيان. بلاتي، فينا هي ديك الزروطه؟ فينا هي؟ المهم. بلاتي على بنت العديمه.